سلام، la vidéo تاع اليوم راح نهضروا على une crème pour le visage et le corps. كيما راكم شايفين، le tube تاعو راهو rose clair، le volume تاع le tube هو 75 cc. المنتوج راهو جزائري 100%، صالح 18 شهر après l'ouverture تاع le tube هذا. Les ingrédients تاع la crème هذه راهي غليسيرين و l'huile de noyau d'abricot، نواة المشمش ولا المشماش. هنا نروحو نشوفو واش كاتب لك في tube. قال لك بلي راهي دير 4 choses: crème éclaircissante، anti-acnéique، mélasma، hydratante. نروحو اليوم وحده وحده. Éclaircissante، هنا نقدروا نقولوا c'est vrai راهي تفتح لنا شوية la peau تاعنا، mais بالمداومه، ماشي من اول مره. Anti-acnéique، faux faux faux، بالعكس، كي ديريها راح تخرج لك الحبوب، راح تخرج لك l'acné، ماشي راح تنحي لك l'acné، راح تهرد لك وجهك. Mélasma لهنا كيما تقريبا éclaircissante، تنحي الكلف، يعني تنقص لك les taches pigmentées اللي كاينه في الجسم والوجه تاعك. Hydratante، faux faux faux، بالعكس تماما، راك ديريها تحسي باللي جسمك مكتوم ولا وجهك مكتوم، يعني كانك حطيتي طبقه عازله، ما يدخل له هواء، ما يتنفس جسمك، ما والو. هنا كاتب لك يصلح لجميع انواع البشره. انا pour moi بشره جافة ما صلحليش خلاص، خرج لي الحب كما قلت لكم. يرطب، بالعكس، يدير قلت لكم كانه يعزل لك البشرة تاعك، ما تتنفسش تولي. يفتح لك المناطق الداكنه، هنايا نقدروا نقولوا يفتح لك les taches pigmentées اللي كاينه في الجسم تاعك. وانا ما ننصحش انك ديروها في الوجه، ممكن في الجسم، يعني اللي هو مثلا في المرافق تاعكم، مثلا عندك tache في جسمك، في رقبتك، في المهم تقدروا ديروها، بصح في الوجه لا انصح بذلك. لهنا كيما راكم تشوفوا la consistance تاعو كريم، جاية une crème crémeuse la consistance. كيما راكم تشوفوا ثاني، كي تجيو تدخلوها في البشرة تاعكم ما تدخلش facilement، يعني تبان باللي ثقيله، يعني تحسيها باللي تبقى في الوجه تاعك، même تبقاي تدخلي وتدخلي وتدخلي ما تشربهاش ليه البشرة تاعك. نهضروا على le prix تاعها، المفروض قل على 100,000، قل على 100,000 je pense، 75,000 يدير. تلقاوها عند les cosmétiques كامل هاد la marque، وكيما هاد la marque Flowers Beauty كاينه فيها gamme je pense، كاين le masque، كاين démaquillant، كاينين بزاف حوايج تاعها. انا ما جربتهمش، جربت هاد la crème وما عجبتنيش، وجربت le masque تاعها، masque vitamine C زعما، mais ثاني ماهوش مليح خلاص، ليه ليه يبس، ينشف le masque هذاك، ديري به مرة مرتين ومن بعد تلقيه نشف. الحاجة اللي نقدر ننصحكم بها في هذا la vidéo انكم ما تستعملوش هذا المنتج تاعكم، هذا المنتج في وجوهكم، parce que يهرده لكم، mais في باقي الجسم تقدروا تستعملوه. Mais ك hydratante، crème hydratante، non، بصح ك crème éclaircissante OK. هذا مكان، هنا نكون وصلنا لنهاية la vidéo. بلا ما تنساو ديروا j'aime et commentaire، واللي جرب هذا المنتوج يخلينا رايه في les commentaires. اذا عندكم معلومة اضافية خلوها لنا في les commentaires، et سلام.